حرفيا دي اكبر غلطه احنا بنعملها مع شعرنا، وده اللي بيخليه ثابت عند طول معين، وبرده بيتساقط وشكله كده ما يبقاش هيلثي. الغلطه دي هي اننا ما نعملش حمام زيت اتليست مره واحده في الاسبوع. اما بقى من حمام الزيت هو اننا نختار الزيت اللي هنحطه على فروه راسنا وعلى شعرنا. هقول لك على اكتر زيت انا بحبه جدا وبثق فيه جدا جدا، لان كل الزيوت بتاعته الكواليتي بتاعتها عاليه جدا، وشفت معاه مع المداومه نتيجه مبهره. مش بس هتشوفي نتيجه في وقف التساقط، هتشوفي نتيجه في كل حاجه في شعرك، في الكثافه بتاعت الشعر والفراغات، وكمان تطويل الشعر، وان الشعر يبقى ناعم وشكله هيلثي. ده الزيت اللي بقول لكم عليه وهو من هيرمس لافام. عايزه اقول لكم ان هو زيت ممتاز، تركيبته برازيليه، وعايزه اقول لكم ميكس الزيوت بتاعه جبار. هتلاقوا خروع وجنين قمح وكمان جوز الهند والسمسم وكمان باللوز الحلو والزيتون. بستخدمه مرتين في الاسبوع طبعا في الروتين بتاعي قبل الشاور، ويا سلام بقى لو استخدمتي معاه البرودكتس بتاعه لافام هتلاقي ريزلت تحفه، تلاقي نتيجه مبهره في كل النواحي بتاعه الشعر. واكتر حاجه هتلاحظيها من اول استخدام هي النعومه بتاعه الشعر، وما تقلقيش ريحته تحفه. اهم حاجه في الزيوت هي المداومه والاستمرار، وطبعا ما تنسيش تاخدي الفيتامينز بتاعتك. بجد جربيه، انا دايما بحكي لكم عليه، بس فعلا جربيه مش هتندمي.